رسم الفنان الإيطالي برناردو بيللوتو لوحته هذه بين ضفتي نهر فينوس حوالي عام 1741. اللوحة هي تجسيد لواقع مألوف بالمدينة انطلاقا من المباني المطلة على النهر، حركة الأشخاص فوق القوارب والمنشغلين كعادتهم بأعمالهم اليومية تحت سماء فضية اللون، فولادة ونشأة الفنان بيللوتو بمدينة فينيس جعلته ينقل لنا بدقة متناهية صورة شبه واقعية لمدينة تمتزج بعبق التاريخ.